طبعا حسن اكبر مني، هو استاذ انجليزية، كان واحد سبعة يركب طيارة، احنا مدرس بالحله. حسن انا مواليد 48، هو 46، اعتقد بالسبعينات، 76 هاي. قلت له: حسن، انت كافي تتزوج. قال انت غير مخبل موفق، انا اسوي عائلة ويا التكارثه. ابني بياكل يذبح، بنتي وين اجيب تنبؤ. بابا ترى كلش فرحان بالقصيدة. قلت له: استاذ حسن، قلت له اكو صديق هاي عبرها بدوازه الى ان وصلها للدنمارك والقصيده انشهرت وكذا. قال لي كل زين، حتى من اروح لليمن يعرفوني. قلت له: شو يعرفون؟ قلت له: هي الامة كلها حسن، شو يعرفون كلها حسن؟ اكو مثل انجليزي يقول the mass can cutting everything، فيسوون للماس هذا شيء قصة له، فانا دا اقول له لا تيأس، اسمع يدور الزمن وتعيث بينا المحن، لا تيأسن يا حسن، كل ما اسوي لها مثل. اسمع يدور الزمن وتعيث بينا المحن، لا تيأسن يا حسن، كل ما سوي لها مثل. البينا لو بالصخر صاحاخ من القهر، القلب قص الطبر وبنياطه خاط الجفن، لا تيأسن يا حسن. زرنيخ صار العمر نقعد قبر يم قبر، من الظن نحسد جبر من ما تحصل عفن، لا تيأسن يا حسن. هيجي بتوالي العمر شدنا بتبلي الفقر، والشلبه يلقط صبر يا ريت ينزل حرم، لا تيأسن يا حسن. طبعا هذا كانوا العراقيين ذاك الفترة يسكنون في مقابر اليمن السعيد، يعني يسكنون بالمقابر اليمن السعيد. فأكو مصري يقول من عجائب الزمن العراقي في اليمن، شو يسوي العراقي؟ بس ابو نجم وصله، ابو نجم وصله لليمن. ما صارت ولا جرت ويا ريت عيني عمد، ما انصفت من صفت ندور خبز باليمن، لا تيأسن يا حسن. لا كهرباء ودواء ولا ما يطفي الجوى، ولو يقدر على الهوى كان ما يحصل الثمن، كان ما تحصل الثمن، لا تيأسن يا حسن. وشكرا جزيلا لكم.